احنا نعرفوا قيمة الحروب. أنا نهضرك على ملايين شهداء. احنا شعب مقاوم ونعرف قيمة الحرب ونعرف قيمة البارود. سمعت؟ من ما مشى حتى التوارق ولا الحراك باش ما يقولوش نسيت. سمعت؟ هذاك علاش ما نبغيش الحرب، نحبوا السلم. أنا نقول لك المستعمرة الوحيدة اللي دامت فيها المقاومة 70 سنة، 70 سنة. Quand ils ont fêté le centenaire de la colonisation, ça leur faisait quelques années برك اللي حبس الحرب. إذن ما نحوسو، on cherche personne، بصح اللي يحوس علينا راها يبدا هو، والله ما تنتهي. ونقسم بالله كرئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية.